مطالب حل البرلمان يحلوا على رواحهم، يحلوا على رواحهم. بغيت تخلد في هذه الدنيا ما كانش كاع اللي زاد برلماني مكرش امه ولا وزير. شوفي كاع اللي راه دايرها ربي يكون. خاصكم شحال حيه نزيدوها.